بتتفرجوش على مقاطع يا جماعة؟ انتوا اكيد ما بتتفرجوش على افلام. يعني هي ايه يعني؟ البوسة مسكت ايه؟ مسكت ايد، حضن، مش عارف جزمة او صندل، بس كل حاجة لازم تتعمل صح. تتعمل صح ايه؟ او انتوا من كوكب تاني واحنا من كوكب اخر ولا في ايه؟ تتعمل صح ايه؟ يعني انتوا تعلموا اولادنا السفالة والقلة الادب وتقولوا تتسيف صح؟ اصل انتوا جاهلين. اللي انت بتقولوا ايه يعني؟ ايه يعني لما يحضنها؟ ايه يعني لما مش عارفه ايه؟ يعني ايه ناقص البوسه؟ وانا كنت بقول لها نامي معايا؟ ايه القرف ده؟ انتوا بوظتوا بناتنا، انتوا بهدلتونا. ولا ده مش عارف ايه وحش والكلام ده؟ العيله لو قلت لها عيب اقفلي التلفزيون، اقفلي عيب، بتضير الناحيه التانيه على على الموبايل، على الموبايل. ولو قفلت الراوتر بتاع بتاع النت بتروح عامله رصيد.